السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما يحلى الكلام الا بذكر النبي عليه الصلاة والسلام، عليه افضل الصلاة والسلام. هعمل لكم النهارده سمك. هعمل سمك بوري وسمك بولتي. هعمل البوري سنجاري والبولتي هقليه عادي، بس اوريكم تكاتي بقى وحركاتي، ونشوف الخلطة او الدقة بتاعة السمك هتتعمل عبارة عن ايه. وهعمل رز ان شاء الله، وتعالوا معايا ونشوف هنعمل ايه. عبارة عن توم للدقة، وعبارة عن ملح كمون، بابريكا، فلفل اسود، شطة، كزبرة، جنزبيل، وفلفل احمر بحط له، وليمون. هضربهم وارجع لكم. كده انا هعمل الرز. احط زيت، احط البصل، حبايبي. ادي السنجاري البوري قطعته سنجاري، وبعمله كده الحقيقه بتاعه حبايبي. اهو السنجاري. هجيب ورقتين فويل حبايبي، دول ورقتين. هجيب ورق فويل كده واروح حاطه ورقه تانية عليها، وهجيب السمكيه اهي احطها كده، واحاول ان انا المها كده زي كاني بعمل مركب اهي كده، واحاول المها اهي كده كاني بعمل طبق مركب، بحيث ان انا بلم على السمكيه عشان اللي منها ما يخرجش بره. اهو هعملها زي المركب كده، وهاخدها احطها هنا. ادي التالتة. حطيت الورقتين فوق بعض كده عشان ما يتقطعوش، واهو. وهحاول الم كده كده اهو. هجيب بقى الحاجه اللي انا هزوقها بيها، اللي هو عباره عن بصل وطماطم وفلفل. لو عندك فلفل ملون بتحطي، ما عندكيش ممكن تحطي فلفل رومي، فلفل حراق، على حسب الرغبه اللي انت عايزاها. هجيب الفلفل وازوقه وادخله الفرن. حبايبي كده عملت لهم المركب اهمت وحطيتهم. هروح حاطه بقى البصل كده اهو، في كل واحده كام واحده بصل اهو كده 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 اهو. وهحط طماطم والفلفل وده فلفل حراق حطيت كده كام واحده، وليمون هروح مزوقاه كده بالليمون كده اهو كده اهو. ورش الجزر كده على كل واحده فيهم، شويه رش الجزر كده. وهحط نقطه زيت، نقطه خفيفه جدا اهو، نقطه معلش بس. وهدخله الفرن كده. البصله احمرت، بحط الرز. اللي حابب يحرق البصل عشان تديله اللون اللي هو عايزه على راحته. في ناس بتحمرها بس تحمير بسيط، وفي ناس بتحرقها قوي. ادي الرز اهو حطيته، بحط له جزر
طماطم وبحط له التوابل بتاعته، عباره عن ملح، بابريكا، فلفل اسود، كمون، كزبره، جنزبيل. بفضل اشوح في الرز كده شويه، وبكون غاليه له ميه. بعد ما بشوح فيه بروح حاطه له الميه اللي فيها. حيقته اهو، وهو بحيقه قدامكم. بس انا حيقته قلت عشان الكاميرا وكده وجاء ما اطولش عليكم الفيديو. اهو كده بكون فاتحه من هنا كده اهو. احاول ان انا احط الحياء من بره ومن جوه اهو. بحط له نعناع في الدقه عشان تخلي طعمه وريحته حلوه قوي. بحط الدقيق، بحط حوالي معلقه نشا على الدقيق، وبحط حوالي نص معلقه بابريكا كركم، وحبه ملح كده. قلبتهم كده ببعض، احطه كده وهفضي وهروح قليه في الزيت اهو. بتحط له نص ليمونه، وبتحط له نعناع، ما بيخليش ريحه الزفاره خالص في الشقه بتاعتكم او في المطبخ عامه. هو كده سخن، هحط السمكه. حبايبي ادي السمك بعد ما خلص بألف هنا. تعالوا اتفضلوا. ما تنسوش حبايبي اللايك والشير والكومنت الجميل بتاعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.